نحقق حلمنا نشر السعادة، والنجاح يدوم والعليا شعاره، والمحبة غايته واغلى وداده، في حياتك ترسمها بأحلى عبارة، في حياتك ترسمها بأحلى عبارة. كل يوم نعيش والفرح لقاكم، في حياتك جينا والشوق يضوينا، والليالي نورها. مرحبا بكم، يا مرحبا، يلا حيو، انزل لك بزامل. مرحبا، كيف الحال؟ حياك. مساك طيب، شو اخبارك؟ مساك بخير. لا والله، كيف حالك؟ مساك بخير. لا اله الا الله. الشيء اللي كذا ايه؟ انه يكون وضع هادئ جدا وبطنك تطلع اصوات اخر المجلس يسمعك، فتقعد من هذه تقعد تخش تكحكح زي كذا لين ما الوضع يمشي. العش العش يا يا الحبيب. العشاء العشاء يا الحبيب اللي طواري. الساعة 10 كم؟ 12 دقيقة، 11 دقيقة بالضبط. بسم الله في راسينا من لا اله الا والله ان حتى انا في كيلوين. زين ما جو اليوم ضيوف. نو زين. اي والله. والله صدقني والله والله انا كذا جالس كذا. والله اني بتفاعل مع ناصر بعد الفجر. والله ما اقدر اتفاعل. حيها وحي ما جابه. هذه احلى فقره يا اخي، احسن فقره والله، حاولوا تكثرون منها. تبغى نساعدك يا شيخ؟ يا الربع بدل برد داخل يكون اكثر.